السلام عليكم يا شباب. قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. اليوم جايب لكم تحميل حزمة اصوات انتقالات جدا رهيبة، اصوات انتقالات اكثر استخداما وافضل اصوات انتقالات. فقبل ما استعرض لكم هذا الاصوات راح بشرح لك كيف تحمل. طبعا جايب لكم في ملف، يعني حزمة في ملف واحد. اوكي، طريقة تحميل الملف كل ما عليك انك تدخل على هذا الرابط اللي بتحصله في وصف الفيديو. بعد ما تدخل على الرابط بيوديك الى صفحات اعلانية، تتخطى الاعلانات فبيفتح لك موقع ميجا. هذا الموقع تضغط على التحميل داونلود فيبدا تحميل الملف مباشرة على جهازك. بعد التحميل بتحصل على شكل ملف مضغوط، تضغط على كليك يمين، تضغط اكستراكت، اضغط اكستراكت فايل حتى يسوي لك ملف. اضغط اكستراكت فايل فيبدا ينتج لك هذا الملف. تفتح الملف بتحصل حزمة اصوات انتقالات جدا رهيبة. فبس هذا هو الشرح، ما بطول عليكم في الفيديو، راح بخليكم مع استعراض الاصوات. اذا عجبك المقطع اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. مع السلامة.